باش عارفين ان الفريق الاستقلالي كنا غنموتوا في الطائرة من الدار البيضاء الى العيون. نسيتوا هاد الحوادث؟ سكتنا ودوزناها في غير الماء، خلاونا ساعتين في الطائرة في الدار البيضاء. فريق استقلالي، الحراره، عرفوا الحرارة ديال يوليوز وكل، وحنا غاديين في مهمة استطلاعيه لبوجدور. تيقولوا لنا ال pilote ما كاينش، هذا ما جاش. ثاني قالوا لنا راه المطار ديال العيون ما يمكنش تنزلوا فيه لان الشمس هذاك سميتها la piste راه صافي ما يمكن لكمش تنزلوا. بقينا ساعتين تا ولينا تنضربوا الزاج باش نخرجوا، تخنقنا، ولينا للمطار. تعيط للوزير شكون اللي جاوبك؟ تعيط لمن؟ يعتبر عاود نجي لك لهاد شاباط، قال لك شاباط ما يمشيش لا تما، الفريق الا بغى يمشي يمشي. بقينا صامدين حتى مشينا، درنا المهمة ديالنا في 24 ساعه. ولا تيطلع معنا واحد السيد، طيارة صغيرة هي ديك الساعه، قلموس مازال في العين. شي نهضر معكم بعد المصيبة ديال اكديميزي، بديت تنأديو ثمنها اليوم، اليوم تنأديو ثمنها. منين طلع معنا، يلاه طيارة مسكينه يلاه طلعت، قالت بسم الله. السي حمدي جالس حدايا، جا السيد من اللور، حنا صحابنا مع les pilotes، ما عرفتش السيد راكب، قال له شوف هذه الجريده. تيضرب تاع شنو نضادر. الفريق ديالنا البرلماني كان اللور كله جا القدام. بقات الطيارة نص ساعه، حنا غاديين باذن الله باش وصلنا. وصلنا للمطار، قلت سي حمدي ما كاين لا شكاية ولا والو، هذه مؤامرة مدبره، كانوا باغيين يتهناو منا، ربي منا. وقائع صافي اصاحبي خاطر انا تحمل مسؤوليتي كامله. زيدني مع عبد الله البقالي تا انا والله تقول لك الواقع.